بس برشلونة اندعس دعس دعس اندعس البارح. لو والله لو مو هجوم جيرونا ضعيف اللي يسجلون بيك 5 و10 و6. هذا فريق تريد تنافس انت بيه دوري ابطال اوروبا، هذا فريق تريد تاخذ بيه قال الدوري الاسباني. ريال مدريد عمك ومبابي عمك وعم عمك وكل شيء. تقول لك احكي طابة احكي طابة، هذا فريق صفر صفر. لو مو سوء الريال مدريد السنة الماضية تحلم بالالقاب، تحلم تحلم. يعني انت شفت شلون تشافي الونسو لوص بالتشكيله وكذا. اربيلوا السنة راح يجيبها طرق خشوم طرق خشوم. دفاعك شوارع، عجل ما تشوف انت تفوز لي مباراتين ثلاث فيليك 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 فيليك. ما عنده خطه غير كشف التسلل، خطه كشف التسلل هذا اللي يعرفه، ما عنده تكتيك. اللي يشوف من الغربال الاعمى احسن منه. افهم علي، افهم افهم يا برشلوني، يا راسك مربع، افهم. هذا فريقك وين تريد ترجع ريمونتادا انت على اتلتيكو مدريد وفايز عليك 4-0، والله لا يرد النوم يحط فيك 3-0، وتظل تقول لي ريمونتادا وما ريمونتادا. الريمونتادا خلقت لريال مدريد. ريال مدريد سيد اللعبة، سيد دوري ابطال اوروبا. عرفت علي شلون؟ بس حاجة هايط، هاي مهايطه هاي مهايطه. انا احكيك كره قدم يا فهمان، يا فهمان، انا احكيك كره قدم وبس. طفي.